أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وبك أستغيث فأغثني وعليك توكلت فاكفني يا كافي. اكفني المهمات من أمر الدنيا والآخرة، ويا رحمن الدنيا والآخرة ويا رحيمهما. أنا عبدك ببابك فقيرك ببابك سائلك ببابك ذليلك ببابك أسيرك ببابك ضعيفك ببابك مسكينك ببابك ضيفك ببابك يا رب العالمين. الطالح ببابك يا غياث المستغيثين. مهمومك ببابك يا كاشف كرب المكروبين. عاصيك ببابك يا طالب البارين. المقر ببابك يا أرحم الراحمين. الخاطئ ببابك يا غافر المذنبين. المعترف ببابك يا رب العالمين. الظالم ببابك يا مأمل الطالبين. المسيء ببابك البائس ببابك الخاشع ببابك ارحمني يا مولاي أنت الغافر وأنا المسيء. وهل يرحم المسيء إلا الغافر. مولاي مولاي أنت الرب وأنا العبد. وهل يرحم العبد إلا الرب. مولاي مولاي أنت المالك وأنا المملوك. وهل يرحم المملوك إلا المالك. مولاي مولاي أنت العزيز وأنا الذليل. وهل يرحم الذليل إلا العزيز. مولاي مولاي أنت القوي وأنا الضعيف. وهل يرحم الضعيف إلا القوي. مولاي مولاي أنت الكريم وأنا
المذنب وأنت القوي وأنا الضعيف. إلهي الأمانة الأمانة في ظلمة القبور وضيقها. إلهي الأمانة الأمانة عند سؤالي منكر ونكير وهيبتهما. إلهي الأمانة الأمانة عند وحشة القبور وضغطتها. إلهي الأمانة الأمانة في يوم كان مقداره 50,000 سنة. إلهي الأمانة الأمانة يوم ينفخ في السور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. إلهي الأمانة الأمانة يوم زلزلت الأرض زلزالها. إلهي الأمانة الأمانة يوم تشقق السماء بالغمام. إلهي الأمانة الأمانة يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب. إلهي الأمانة الأمانة يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. إلهي الأمانة الأمانة يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. إلهي الأمانة الأمانة يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي الأمانة الأمانة يوم ينادي المنادي من بطون العرش أين العاصون وأين المذنبون وأين الخائفون وأين الخاسرون. هلموا إلى الحساب أنت تعلم سري وعلانيتي فأقبل معذرتي وتعلم حاجتي فأعطني سؤالي. يا إلهي من كثرة الذنوب والعصيان من كثرة الظلم والجفاء من النفس المطرودة من النفس المتبوعة للهوى من الهوى من الهوى من الهوى. أغثني يا مغيث عند تغير حالي. إلهي إني
عبدك المذنب المجرم المخطئ أجرني من النار يا مجير يا مجير يا مجير. اللهم إن ترحمني فأنت أهله، وإن تعذبني فأنا أهل، فارحمني يا أهل التقوى ويا أهل المغفرة ويا أرحم الراحمين ويا خير الغافرين ويا خير الناصرين. حسبي الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.